وهران الباهيه دائما نجيب لكم غير جديد. ال centre تاعنا تاع اسبو رانا دايرين لكم promotion لهذا الصيف هبال. كون دير عندنا deux séances عندك الثالثة باطل مجانا. واه اسبو حنا جايين ال centre تاعنا في طريق الجديدة تاع السيام ببلجيم. les séances تاعنا شكاين؟ نزع الطاقة السلبية من الجسم، الحجامة، الخلعة، نديرو même les massages و les soins naturels والتجميل. ليك انت ولا معاك جماعة ولا انتيا وصحاباتك ولا انت وخوتك وعائلتك، مرحبا بكم. كل واحد فيكم يدير deux séances، الثالثة دائما باطل. وعندنا كاع les séances ب 200 mille. نقعدوا معاك ساعة كاملة، عندي مختصات صاحبه شهادات expérience diplômées، تقعد معاك ساعة كاملة. الحصة ب 2000 دينار، 200 mille. كون دير زوج تاع الحصص عندك الثالثة باطل. مازال ما فهمتش، مازال تخمم لا تجي عندنا ولا ما تجيش، عيط لنا في ال numéro تاع تجيزي اللي راه هنا في اسبو في هذا الفيديو. هذا هو ال numéro تاعنا تاع ال centre تاعنا، حتى الواتساب كاين فيه. مرحبا بكم عندنا، عندكم promotion هذا الصيف ما تراطوهاش. عندكم deux séances، الثالثة دائما باطل مجانا. وهران الباهيه تجيب لكم غير الصوالح الشابين.